هو معاكم عبد العزيز. اليوم راح أعطيكم مراجعة سريعة حق استخدامي الشخصي للآيباد برو 2020. في البداية أبي أتكلم عن الست فروقات الأساسية بين الآيباد برو موديل 2018 و2020. هم 6 أشياء أساسية. أول شيء وأكثر شيء راح تشوفونه وتلاحظونه بالجهاز الجديد اللي هي الكاميرا بامب ورا. الكاميرا صارت نقدر نقول يعني مربعة مثل الآيفون 11 برو الموديلات الجديدة. فميزتها فيها وايد أنجل، وميزة الثانية أن هي العدسة الأساسية هي تصور زاوية أكبر اللي هي وايد نفسها، يعني ألترا وايد ووايد أنجل. وبعدين الميزة الثانية اللي هي تدعم شبكة الواي فاي 6. فالواي فاي 6 متواجد حاليا في راوترات ال 5G بشكل عام، ومو كل الراوترات ال 4G تدعم الواي فاي 6. فاللي عنده راوتر 5G هني راح يستفيد من الخاصية هذه داخل الجهاز. الفرق الثالث اللي هو المهم بالنسبة حق وايد ناس، الفرق بين البيسك ميموري. القديم كان يبلش ب 64 جيجا، الحين الانتري ليفل مال الايباد برو 12.9 يبلش ب $1000، عندك 128 جيجا. فهذه وايد ميزه حلوه حق وايد ناس. قبل كان يشتري الواحد 256 ويدفع سعر زياده لانه يخاف ان ال 64 ما يكفيه، بس الحين ال 128 اعتقد كافي حق اغلب الناس اللي راح يستخدمون الايباد. الشغله الرابعه اللي الايباد برو الجديد يختلف عن القديم اللي هو البروسيسور. ابل سوت شغله يعني نعتبرها ذكيه من الناحيه التسويقيه. البروسيسور القديم كان جدا سريع على 2018، اوريدي سريع يعني اسرع من وايد لابتوبات بالسوق. فابل زادت كور زياده وسمتها A12Z بدل ال A12X. فسرعه زياده خفيفه ما راح تلاحظونها باستخدامكم اليومي، لكن بالنسبه حق الناس اللي يستخدمون حق الفوتو اديتنج والفيديو اديتنج راح يلاحظون يعني البامب الصغير في السرعه. ميزه اضافيه، زادوا الرام من 4 جيجا في الموديل 2018 الحين 2020 صار 6 جيجا رام. فالرام راح يفيدكم في امور مثل المالتي تاسكينج. خلينا نقول انت فاتح صفحتين مع بعض، قاعد تسوي تاسكات مع بعض، قاعد تنقل بيانات من الاكسل عن طريق تنقل بيانات من السفاري الى الاكسل. يعني مبدئيا هي حق المالتي تاسكينج، وايد راح تفيد الناس اللي تستخدم المالتي تاسكينج باستمرار، وراح تحس ان الجهاز اسرع وما يعلق معاها. في ميزه وايد حلوه بالكاميرا نبي اوريكم اياها، هي اللايدر. اللايدر تقدرون تستفيدون منها بالقياس المسافات مالت الاجسام اللي حوالينكم. راح اسوي لكم مقارنه سريعه بين الجهاز القديم 2018 والجهاز الجديد اللي هو 2020. اذا دخلنا على ابلكيشن الميجرينج، شوف هني في البدايه راح يقول لك انك لازم تحرك الايباد عشان يقيس مساحه المحيط اللي حوالينا اللي انت راح تصوره. اما بالنسبه للجهاز الجديد مجرد انك تدش على الابلكيشن، فالابلكيشن هو جاهز. ليش هو جاهز انه يصور ويقيس؟ لان اللايدر تكنولوجي فيها مثل دبث سنسر. الدبث سنسر هو تلقائيا من نفسه يقيس لك الاجسام اللي قدام الكاميرا. فهذه الشغله وايد مفيده ووايد زينه حق الناس اللي يبون يستخدمون ايبادهم في قياس مجسمات، اجسام او مساحات المحيط اللي حوالينهم. بعد ما سوينا المقارنات بين الموديل القديم 2018 و2020، الحين راح اتكلم عن استخدامي انا كعزيز صاحب عمل واستخدامي خلال الاسبوع اللي فات مع الايباد برو. في الفترة الأخيرة قمت أعتمد على استخدام الآيباد برو أكثر من اللابتوب العادي، وهذا لعدة أسباب. لأن مثلا برامج الوورد والإكسل والبي دي اف اكسبرت استخدامهم وايد سهل ويساعدني أني أنجز شغلي بوقت قصير ومدة سريعة أكثر من اللابتوب العادي. وعندكم برامج ثانية استخدمها لكن ما أركز عليها بشكل كبير مثل الافينيتي فوتو أو اللايت روم. إذا كانت عندي صور أبي أسوي لها إديتنج خفيف وما فيها يعني إديتنج ثقيل وايد أو شغل وايد. البرنامج اللي أنصح فيه بشكل كبير كاستخدام يومي حق الناس اللي عندهم مثلا بزنسز أو يبون يسوون معاملاتهم بسرعة كبيرة اللي هو ال HP Smart. ال HP Smart هذا برنامج يساعدك انك تسوي سكانينج حق الملفات وسكانينج حق اوراق، صور،
ايا كان الشيء اللي قدامك تقدر تسوي له سكاننج وتدزه بشكل سريع عن طريق الايميل او الاير دروب. الاستخدام الاخير اللي انا دائما اعتمد عليه بشكل رئيسي الحين خلال فتره الحظر وتدرون كورونا والكل قاعد بالبيت، اللي هو المالتي ميديا. يا جماعه الجهاز جدا جبار وجدا قوي حق مشاهده الافلام، سواء انت قاعد طالع نتفليكس او تنزل افلام على الايباد من اللابتوب او اي جهاز ثاني. فالايباد فعلا شيء ممتع انك تطالع فيه الفيلم او المسلسل. كون الشاشه جدا واضحه، البرايتنس جدا حلو، والصوره دائما تحس ان هي طالعه وبارزه باي شيء تشوفه. نصيحه اخيره حق اللي بيشتري الايباد 2020 الموديل الاخير، اذا انت عندك الجهاز من 2018 فما انصح انك تسوي الابجريد وتشتري الجهاز الجديد، كون السعر مو رخيص وغالي اذا زدت الميموري. فخلكم على الايباد اللي هو الموديل 2018. لكن اذا انت جاي من 2017 مثل ما انا كنت منتقل بين الجنريشن، اذا انت جاي من جهاز 2017 فالابجريد يسوى حق الناس اللي تحب الجهاز الايباد والناس اللي داشه بالايكو سيستم مال ابل. مشكورين على المتابعه، نبي نسمع ارائكم واقتراحاتكم بالكومنت، واذا عجبكم الفيديو طقوا لايك وسووا سبسكرايب. مشكورين ونشوفكم على خير مرة جاية.